أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا خالق الخلق ويا باسط الرزق ويا فالق الحب ويا بارئ النسم ومحيي الموتى ومميت الأحياء ودائم الثبات ومخرج النبات افعل بما أنت أهله ولا تفعل بما أنا أهله وأنت أهل التقوى وأهل المغفرة. يا نور يا برهان يا مبين يا منير يا رب أكفني يا رب أكفني الشرور وآفات الدهور وأسألك النجاة. يا عزيز العز في عزه ما أعز عزيز العز في عزه يا عزيز أعزني بعزك وأيدني بنصرك وادفع عني همزات الشياطين وادفع عني بدفعك وامنع. يا مالك الرقاب ويا هازم الأحزاب يا مفتح الأبواب يا مسبب الأسباب سبب لنا سبلا لا نستطيع له طلبا بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا خالق الخلق ويا باسط الرزق ويا فالق الحب ويا بارئ النسم ومحيي الموتى ومميت الأحياء ودائم الثبات ومخرج النبات افعل بما أنت أهله ولا تفعل بما أنا أهله وأنت أهل التقوى وأهل المغفرة. يا نور يا برهان يا مبين يا منير يا رب أكفني يا رب أكفني الشرور وآفات الدهور وأسألك النجاة. يا عزيز العز في عزه ما أعز عزيز العز في عزه يا عزيز أعزني بعزك وأيدني بنصرك وادفع عني همزات الشياطين وادفع عني بدفعك وامنع. يا مالك الرقاب ويا هازم الأحزاب يا مفتح الأبواب يا مسبب الأسباب سبب لنا سبلا لا نستطيع له طلبا بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا خالق الخلق ويا باسط الرزق ويا فالق الحب ويا بارئ النسم ومحيي الموتى ومميت الأحياء ودائم الثبات ومخرج النبات افعل بما أنت أهله ولا تفعل بما أنا أهله وأنت أهل التقوى وأهل المغفرة. يا نور يا برهان يا مبين يا
منير يا رب أكفني، يا رب أكفني الشرور وآفات الدهور، وأسألك النجاة يا عزيز العز في عزه، ما أعز عزيز العز في عزه يا عزيز. أعزني بعزك وأيدني بنصرك، وادفع عني همزات الشياطين، وادفع عني بدفعك وامنع يا مالك الرقاب ويا هازم الأحزاب، يا مفتح الأبواب يا مسبب الأسباب. سبب لنا سبلا لا نستطيع له طلبا، بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا خالق الخلق ويا باسط الرزق ويا فالق الحب ويا بارئ النسم ومحيي الموتى ومميت الأحياء ودائم الثبات ومخرج النبات، افعل بي ما أنت أهله ولا تفعل بي ما أنا أهله، وأنت أهل التقوى وأهل المغفرة. يا نور يا برهان يا مبين يا منير يا رب أكفني، يا رب أكفني الشرور وآفات الدهور، وأسألك النجاة يا عزيز العز في عزه، ما أعز عزيز العز في عزه يا عزيز. أعزني بعزك وأيدني بنصرك، وادفع عني همزات الشياطين، وادفع عني بدفعك وامنع يا مالك الرقاب ويا هازم الأحزاب، يا مفتح الأبواب يا مسبب الأسباب. سبب لنا سبلا لا نستطيع له طلبا، بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا خالق الخلق ويا باسط الرزق ويا فالق الحب ويا بارئ النسم ومحيي الموتى ومميت الأحياء ودائم الثبات ومخرج النبات، افعل بي ما أنت أهله ولا تفعل بي ما أنا أهله، وأنت أهل التقوى وأهل المغفرة. يا نور يا برهان يا مبين يا منير يا رب أكفني، يا رب أكفني الشرور وآفات الدهور، وأسألك النجاة يا عزيز العز في عزه، ما أعز عزيز العز في عزه يا عزيز. أعزني بعزك وأيدني بنصرك، وادفع عني همزات الشياطين، وادفع عني بدفعك وامنع يا مالك الرقاب ويا هازم الأحزاب.
يا مفتح الأبواب يا مسبب الأسباب سبب لنا سبلا لا نستطيع له طلبا بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله يا خالق الخلق ويا باسط الرزق ويا فالق الحب ويا بارئ النسم ومحيي الموتى ومميت الأحياء ودائم الثبات ومخرج النبات افعل بي ما أنت أهله ولا تفعل بي ما أنا أهله وأنت أهل التقوى وأهل المغفرة يا نور يا برهان يا مبين يا منير يا رب أكفني يا رب أكفني الشرور وآفات الدهور وأسألك النجاة يا عزيز العز في عزه ما أعز عزيز العز في عزه يا عزيز أعزني بعزك وأيدني بنصرك وادفع عني همزات الشياطين وادفع عني بدفعك وامنع يا مالك الرقاب ويا هازم الأحزاب يا مفتح الأبواب يا مسبب الأسباب سبب لنا سبلا لا نستطيع له طلبا بحق لا إله إلا الله محمد رسول